الرحمن الرحيم. السيد رئيس مؤسسة إعلان الفاسي المحترم الأستاذ من بوستا، الأستاذ كريم غلاب رئيس اللجنة الثقافية لمؤسسة إعلان الفاسي، ضيوفنا الأعزاء، أيتها السيدات أيها السادة، تتشرف المؤسسة اليوم بتنظيم هذا اليوم الدراسي حول المجتمع المدني وأدواره الدستورية الجديدة. وخير ما نفتتح به هذه الندوة آيات بينات من الذكر الحكيم. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. صدق الله العظيم. أيتها السيدات والسادة، نعلم جيدا بأن مؤسسة إعلان الفاسي تسهر على مواكبة الشأن الوطني، واليوم هي سعيدة بأن تستضيف أجود ما لدينا من الفعاليات المدنية الذين واللائي واكبنا الحوار الوطني حول المجتمع المدني بصيغتيه الرسمية والموازية. هذه الندوة هي مناسبة لاستطلاع مواقف وآراء هذه الفعاليات، ولعل من حسنات هذا اللقاء كونه يجمع لأول مرة في ندوة مشتركة بين فعاليات الحوار حول المجتمع المدني كما قلت بصيغتيه الرسمية والموازية. وسيكون هذا اللقاء تكريما لذكرى ولروح الراحل الأستاذ الزعيم علان الفاسي رحمه الله، الذي يحتفل المغاربة قاطبة هذه السنة بذكراه ذكرى 40 لوفاته رحمه الله. والحوار أيضا هو تكريم لكل هذه الفعاليات الوطنية التي ساهمت بشكل مباشر أو غير مباشر
بشكل رسمي أو غير رسمي في إدارة الحوار حول المجتمع المدني وصلاحيته الدستورية الجديدة. تأتي أيضا هذه الندوة في سياق سياسي ودستوري دقيق بالنسبة للمغرب. فتعلمون أيتها السيدات والسادة أن الدستور المغربي الجديد كرس مبادئ الديمقراطية التشاركية في بنود عدة من متن الدستور. مسلسل القرار العمومي اغتنى ببعد جديد. تعلمون جيدا أنه في السابق كانت الهندسة الدستورية للقرار العمومي تكتفي بالصيغة المؤسساتية في شكل صلاحيات مؤسسات الدستور، الملك والبرلمان والحكومة والقضاء، وأيضا الوظيفة الاستشارية من خلال المجلس الاستشاري أو المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي ومؤسسات الحكامة والتقنين. واليوم نحن أمام بعد جديد، وهو الوظيفة التشاركية التي تنبثق من مبادرات المواطنين ومنظمات المجتمع المدني. المشرع الدستوري ذهب أبعد من ذلك من خلال تكريس آليات ومساطر لتصريف الديمقراطية التشاركية ولتمكين المواطنين والمواطنات من المشاركة في وضع وتنفيذ وتقييم السياسات العمومية. هذه الآليات مسطرة في الدستور، ونقصد بذلك هيئات التشاور العمومي التي أصبحت السلطات العمومية معنية ويعني مكلفة بإحداثها لتمكين المواطنين من المشاركة في تدبير الشأن العام. الفصل 14 من الدستور كرس حق المواطنات والمواطنين في تقديم الملتمسات في المجال التشريعي، والفصل 15 من الدستور كرس حق المواطنات والمواطنين في تقديم العرائض للسلطات العمومية مركزيا وأيضا على المستوى المحلي من خلال الفصل 139 الذي يمكن كل مواطن وجمعيات أيضا من أن تطلب من هذه المجالس المحلية إدراج نقط في جدول أعمالها. ونص الدستور أخيرا على إحداث مؤسسة وطنية عمومية هي المجلس الاستشاري للشباب والعمل الجمعوي. الحكومة كما تعلمون بادرت على أساس الفصل 13 الذي يلزمها بإحداث آليات التشاور العمومي، بادرت إلى إحداث لجنة لإدارة الحوار حول المجتمع المدني. هذه المبادرة أدت إلى ديناميتين: دينامية الحوار الوطني الذي قاد فعالياته بكل اقتدار وحكمة الأستاذ مولاي إسماعيل العلوي، الذي تميز بحكمته وتبصره وصبره إلى أن قاد هذا الحوار إلى بر الأمان. ودينامية نداء الرباط الذي ساهم بشكل موازي وفعال في إغناء النقاش العمومي حول تفعيل صلاحيات المجتمع المدني كما صاغها الدستور. النتيجة والحصيلة مشجعتين، مخرجات في مستوى عال من الجانبين. كل من السادة المتدخلين بطبيعة الحال سيقدم لنا قراءته لهذا المسار، ونحن سعيدون أيما سعادة بأن نستقبل في رحاب هذه المؤسسة العتيدة هذه الفعاليات الوطنية البارزة للإدلاء بدلوها وإغناء النقاش العمومي في هذه القضية الوطنية المهمة. سيداتي سادتي، نظرا للعدد المرتفع نسبيا للمتدخلين سأطلب من الأساتذة أن يتكرموا بإيجاز واختصار مداخلتهم كما هو مبين في البرنامج في حدود 20 أو ربما 15 دقيقة حتى يتسنى أن تكون هناك إمكانية لأن تتفاعل أو يتفاعل الحضور مع السادة والسيدة المتدخلة. أستاذ كمال الحبيب أكد مشاركته وهاتفني قبل قليل مؤكدا بأنه سيحضر، وفي انتظار قدومه إن شاء الله أعطي الكلمة بداية للأستاذ مولاي إسماعيل العلوي الذي سيحدثنا عن مرجعيات ونتائج الحوار الوطني حول المجتمع
المدني وأدواره الدستورية الجديدة، فليتفضل مشكورا. شكرا أستاذ رئيس هذه الجلسة، السيد مدير مؤسسة علام الفسيل أستاذ محمد بوسكا، السيد مدير الدراسات في هذه المؤسسة العتيدة أستاذ كريم غلاب، السيدات والسادة الأفاضل، بداية أود أن أشكر مؤسسة علام الفسيل على تفضلها باستدعاء للمساهمة في هذا النقاش اليوم. فهذه المؤسسة تميزت بنشاطها الدؤوب خلال طيلة السنة، وتميزت كذلك بأهمية المواضيع التي تعالجها والتي عالجتها. في نفس الوقت أود أن بعد تقديم التحية والشكر أن أقول بأن الكلام في ظرف ربع ساعة أو في 20 دقيقة غير كافي للم بجميع جوانب الموضوع، لا سيما أن الموضوع الذي طلب مني أن أتطرق إليه هو مرجعيات ونتائج الحوار الوطني حول المجتمع المدني وأدواره الدستورية الجديدة. فمن دون شك أن التطرق لمرجعيات الحوار تفرض علينا أو يفرض علينا هذا التطرق معالجة أسباب وجود هذا الحوار من جهة، ثم كذلك التطرق إلى الدوافع التي جعلته ينتظم خلال سنة كاملة. فبالنسبة للأسباب، أولا لابد أن نقول بأن هذا السبب المركزي الذي جعلنا نناقش موضوع المجتمع المدني يرجى إلى إنضاج المجتمع المغربي رغم كل المعيقات والنقائص التي ما زالت طبعا تعترض سبيل تطوره من انتشار للجهل واستمرار كذلك التخلف، وكلاهما ناتجان عن نوعية المنظومة الاقتصادية والاجتماعية والثقافية السائدة في وطننا. لكن رغم هذه النقائص وهذه المعيقات، فمجتمعنا لا يوجد في جزيرة معزولة عن باقي العالم، ويتأثر بالتالي هذا المجتمع يتأثر بما يجري في العالم من تقلبات وتقدم وتطور. فهذا الاندراج في المكون العالمي حتى لا نتكلم عن العولمة الشاملة جعل مجتمعنا وأساسا منه فئاته المتنورة يطمح إلى ليس فقط مسايرة ما يجري في العالم، بل وكذلك إلى أن يجعل كافة أفراده أي أفراد المجتمع يتمتعون بما أصبح ممكن التمتع به في ميدان الحريات وفي ميدان العلاقات بين المواطنين عندما يهم الأمر تدبير الشأن العمومي. وحتى أكون أكثر دقة في كلامي وأكثر مسايرة لواقعنا الوطني، فما حدث من تحولات مؤسساتية ببلادنا منذ مطلع سنة 2011 يدخل ضمن ما عرفته عدة بلدان جنوب وشرق حول الأبيض المتوسط من حراك بين مزدوجتين، جعل الجماهير تجتهد وتجاهد من أجل تغيير أوضاعها العامة السياسية والاقتصادية والاجتماعية، وتغيير كذلك الأنظمة التي سادت في إطار هذه الأوضاع، وحاولت انتزاع شيء لصيق بالطبيعة البشرية ألا وهو كرامة المواطن والمواطنة معا، الفرد على جميع الأصعدة، كرامة المواطن والمواطنة المستوى السياسي
وعلى المستوى الاجتماعي وعلى المستوى الثقافي، دون أن ننسى أن لهذه الأصعدة كلها انصهارا وطيدا مع علاقات سائدة في ميدان إنتاج الثروة والخيرات داخل المجتمع. وعندما نضع هذا الترتيب فهذا لا يعني أبدا أن الأسبقية ستكون لهذا أو ذاك، فكل هذه المستويات على قدم المساواة بالنسبة لرغبة الشعوب في التمتع بما تتضمنه من حريات ومن كرامة للمواطن. وبالفعل ظهرت في وطننا في المغرب حركة عالمة أتت في سياق هذا الحراك الذي سبقت الإشارة إليه، وهذه الحركة التي بزغت في وطننا وجدت الأرضية مهيئة بفضل تضحيات أجيال من المناضلين السياسيين والجمعويين الحقوقيين منهم والثقافيين والاجتماعيين. فهؤلاء بفضل نضالهم مهدوا الطريق لأن يستفيد الخلف اليقظ وأن يستطيع أن ينتزع في جو من الإجماع مكتسبات مؤسساتية كما يقال لا يستهان بها، من بينها طبعا الاعتراف من لدن الجميع بالمكانة التي أصبحت تحتلها الجمعيات والهيئات المكونة لما يسمى بالمجتمع المدني. فالمجتمع المدني بمكوناته المختلفة أصبح الآن بحكم الدستور أو على الأقل بحكم مضمون هذا الدستور أصبح سلطة تضاهي السلطات التقليدية كما ذكر بذلك الأستاذ عبد الرحيم قبل قليل. في هذا الإطار إذن أو بعد التذكير بهذه المعطيات التي تمثل مرجعيات هذا الحوار، بادرت الحكومة وهذا هو السبب المباشر، بادرت إلى استدعاء فاعلين وفاعلات في المجتمع المدني من أجل أن يناقشوا هذه الأوضاع الخاصة بالجمعيات وبالهيئات المكونة للمجتمع المدني، وتقديم مقترحات أساسا مقترحات حول تفعيل ما ينص عليه الدستور من صياغة قانونين تنظيميين. هناك من يسمي هذين القانونين بالقانونين العضويين اللي هو أورغانيك، وهما قانون العرائض الشعبية وقانون المبادرة التشريعية الشعبية. فطبعا لا داعي للتفكير بانطلاقة هذا الحوار الذي كان العديد يشكك في جدواه ويشكك في إمكانية الوصول به إلى شاطئ النجاح، ولله الحمد بفضل تعبئة عدد كبير من المناضلين والمناضلات وتعبئة عدد كبير من الجمعيات استطعنا أن نتقدم بالمقترحات التي كانت مطلوبة منا. وفي هذا الإطار يجب أن أقول أن بالنسبة لما طلب منا في الأصل وهو تقديم المقترحات بالنسبة لقانونين معينين عضويين، ارتكزنا على صياغة العنوان الذي اقترح علينا لنتجاوز هذين الحدين. فكما في علمكم نتكلم عن الأدوار الدستورية الجديدة، والأدوار الدستورية الجديدة المخولة للمجتمع المدني لا تقتصر على ما يمكن التعبير عنه من خلال القانونين التنظيميين المشارين إليهما. فهناك كما ذكر بذلك السي عبد الرحيم قبل قليل، السي عبد الرحيم المصلوحي، هناك مشكلة التشاور والاستشارات الشعبية.
فبالتالي اعتبرنا أن من واجبنا أن نعمق التفكير في هذا الأمر، وأن نتقدم كذلك إلى الحكومة بمقترحات ترمي إلى صياغة قانون في نهاية المطاف ينظم هذه الاستشارات الشعبية. ولم نكتفي بذلك، حيث أننا عندما انقلبنا على دراسة أوضاع المجتمع المدني لاحظنا أن هناك ثغرات كثيرة، هناك معيقات متعددة، هناك صعوبات لا تحصى ولا تعد تعترض سبيل المجتمع المدني. فبالتالي أصبحنا ملزمين بأن ننظر بدقة في كل هذه المعيقات وكل هذه الصعوبات التي تعرقل عمل المجتمع المدني وتمنعه من تبوء المكانة التي يجب أن تكون له، وأن يقوم بوظيفته على الوجه الأكمل. فبالتالي كان علينا أن ننكب على كل ما هو متصل بالحياة الجمعوية، الصعوبات التي ما زالت تعترض سبيل هذا الكبير من الفاعلين الجمعويين في عملهم اليومي، لا على المستوى القانوني الصرف، ولا على مستوى التنظيمي الخاص بالجمعيات، ولا على مستوى تطوير هذه الجمعيات، ولا على مستوى حتى قيام هذه الجمعيات بوظائفها في إطار احترامها هي بدورها لقوانينها الذاتية التي تضعها لنفسها. إذن قمنا بهذه الأعمال كلها، وكان العمل في اعتقادي إيجابي. لكن هذا العمل الإيجابي والذي يمكن أن نفصله استجابة للأسئلة التي ستعرض علينا، هذا العمل الإيجابي الذي سيمكن من تفعيل الديمقراطية التشاركية التي هي ليس بالأمر الجديد في مجتمعنا، يجب أن نذكر بذلك. فعندما ننظر إلى ماضينا وماضينا القريب نلاحظ بأن عدد من المجموعات البشرية في أريافنا بالأساس وحتى في مدننا كانت تدبر أمرها بنفسها دون أن تنتظر الضوء الأخضر من أي كان. فمثلا مفهوم تويزا الذي يعرفه الجميع يندرج طبعا في هذه الممارسة الديمقراطية التشاركية التي أفضل شخصيا وأعتبر للغويين الحاضرين معنا أن أسميها بالديمقراطية المشاركتية، حتى نؤكد على أن هناك جانب يقتضي بمشاركة المواطنين والمواطنات في تدبير أمورهم بأنفسهم بشكل مباشر. إذن قلت بأن هذه الديمقراطية التشاركية كانت المشاركتية كانت هي الهدف الأسمى شيئا ما من خلال كل ما قمنا به من إجراءات، لا على مستوى صياغة المقترحات المتعلقة بالقانونين التنظيميين ولا بالنسبة للقوانين الأخرى التي لم تكن تنظيمية مثل القانونين الأخرين. ففي إطار مجهودنا العام انكببنا كذلك على موضوع آخر يهم المجتمع المدني ويمكن أن يمثل بالنسبة للمستقبل القريب نسبيا عاملا إضافيا من أجل تلميع صورة الوطن، يعني أساسا العمل التطوعي المنظم داخل المجتمع المدني. فهذا العمل يقتضي طبعا تنظيم هذا التطوع وجعل المتطوعين من الشباب الذين يندرجون في هذا العمل نضمن لهم كل ما يحتاجون إليه من ضمانات اجتماعية ومادية حتى يتمكنوا من القيام بعملهم. كذلك من خلال تطرقنا لهذه المواضيع كلها وضعنا الأصبع على التناقض
المباشر الذي يبدو للبعض بين الديمقراطية التشاركية والديمقراطية التمثيلية التي أراقبها إضافة إلى كونها تمثيلية بأنها ديمقراطية تفويضية. فنعلم بأن هذه الديمقراطية بانت عن نقائصها في عدد كبير من المجتمعات وفي مجتمعنا كذلك، وديمقراطية تشاركية يمكن أن تخفف من الاختلالات التي نلاحظها من خلال الممارسة للديمقراطية التمثيلية، من دون شك أنه من خلال العرض الذي سيلقيه الأستاذ خليل النوهي سنلامس بعض الجوانب المتعلقة بالديمقراطية التمثيلية والديمقراطية التشاركية من خلال العمل الحزبي والعمل الجمعوي الذي شخصيا لا أرى فيه تناقضا بينهما. إضافة إلى هذا، واسمح السيد الرئيس أن أخذت بعض الدقائق الإضافية، أريد أن أقول بأن نتائج الحوار كانت أو تجلت الحوار الذي دام سنة ونيف، والذي جعلنا نتصل بآلاف من الجمعيات وعشرات المئات من النشطاء والناشطات في المجتمع، دون أن ننسى المذكرات التي سلمت لنا وكذلك حصص الإنصات التي نضمناها. فقمنا إذن بهذه الأعمال كلها، والآن لابد أن نطرح سؤال جوهري: ماذا بعد؟ ماذا بعد؟ أظن أن دور المجتمع المدني ودور المجتمع السياسي الآن مطروح بقوة أكثر من ذي قبل. فالآن تقدمنا بمقترحات، وكما ذكر بذلك الأستاذ عبد الرحيم المصروحي لم نكن لوحدنا نتقدم بمقترحات، كذلك الحوار الموازي أتى بعدد كبير من الأفكار التي تبنينا عدد منها، وعليه طبعا أن يستمر في عمله من أجل تمرير كل المقترحات التي تتضمنه الوثائق التي أصدرها. إذن هناك عمل نضالي مطلوب منا جميعا من أجل ترجمة كل هذه الأشياء على أرض الواقع. فاستكمال مضمون الدستور لا يجب أن لا يقتصر على صياغة قانونين عضويين، ولا حتى على صياغة قانون متعلق بالاستشارات الشعبية، بل علينا كذلك أن نسعى إلى تطوير أوضاع المجتمع المدني بمراجعة القانون الذي نبني عليه عملنا كجمعيات وكهيئات المجتمع المدني، أي قانون 1958 الذي تعرض إلى تعديلات في السبعينيات، وهذه التعديلات قللت طبعا من قيمته، وحتى القيمة الأصلية لم تبقى مسيرة لروح الدستور الجديد الذي نحن عليه. إذن لابد أن نقوم بهذه الأعمال الآن. إذن أظن أن الاجتهاد المطلوب منا هو اجتهاد مستمر، علما مهما كان من الأمر أن لن نصل أبدا إلى الكمال. فالديمقراطية هي تجديد مستمر، لا بالنسبة للديمقراطية التمثيلية التفويضية، ولا بالنسبة للتمثيلية التشاركية كما نسميها رسميا. فهذا معناه أن علينا أن نبقى يقظين، أن نبقى مجندين، أن نبقى حذرين، حتى لا يقع أي زيغ عما نصبو إليه من تقدم لشعبنا في إطار هذه الديمقراطية التي نبنيها يوميا، والتي هي مهددة كذلك يوميا. علينا إذن أن نكون في مستوى هذا المبتغى. إذن هذا ما كان بودي أن أقول. أظن أن 20 دقيقة كان بودي أن أتوسع أكثر في عدد من النقاط، لكن الأسئلة التي ستأتي من القاعة هي التي ستمكننا من استكمال
ما نسيته أو ما تناسيته أو ما لم أستطيع أن أعبر عنه. قبل أن أنهي أتمنى للجميع رمضان مبارك، ونحن على بعد 48 ساعة من هذا الشهر المبارك. لا 48 لنكون دائما متفائلين.